أخبار مفرحة لعدد كبير من المواطنين المغاربة قبل عيد الأضحى، حيث تقرر صرف أجور الموظفين بشكل مبكر قبل الموعد المعتاد، وذلك للمساعدة الأسر المغربية على الاستعداد للعيد وتغطية المصاريف الضرورية. كذلك من المنتظر أن يتم صرف الدعم الاجتماعي المباشر قبل عيد الأضحى ليستفيد المواطنون من هذه المبالغ في الوقت المناسب دون الحاجة للانتظار نهاية الشهر. هذه الخطوة ستخفف الضغط على العديد من العائلات، خاصة مع ارتفاع تكاليف العيد والأسعار في الأسواق. إذا في هذا الأسبوع أي واحد عنده شي بخصوص أصحاب الدعم المباشر، غالبا الخميس الجمعة غيبقاو يصيفطوا داك الدعم، كلشي يعني يكون هاز الدعم ديالو. يعني ما عليكم غير هذا الاسبوع بحال غدا الثلاث الاربعاء الخميس تبقاو تمشيو فين عندكم الحساب، شوفوا واش دخلت لكم ال mandat ديالكم ولا باقي. يعني مهم في هذا الاسبوع كلشي غياخد الدعم ديالو، يعني ما يستناش حتى لنهاية الشهر. المهم ما تنساوش like الفيديو وشي تعليق باش توصلوا بكل جديد، وشكرا.